Viva l'Algérie! Viva l'Algérie! Viva l'Algérie! Viva l'Algérie! ويكثر خيركم ويسهل ويعطيكم الصحة يعطيكم Viva l'Algérie! 1, 2, 3! Viva l'Algérie! 1, 2, 3! Viva l'Algérie! 1, 2, 3! Viva l'Algérie! Viva l'Algérie! 1, 2, 3! خاوتنا وربي يحفظهم وكل كاس العالم ان شاء الله نديروا ان شاء الله. المنتخب الوطني رشيد بوقرة على هذه ال qualification ويعطيهم الصحة les joueurs تاعنا امير سعيد في المستوى، l'équipe كامل كانت في المستوى، يعطيكم الصحة. وهستيريا تاع المنتخب الجزائري ان شاء الله ديما فرحين، جبنا الكحلوشه، جبنا الخمريه وان شاء الله البلونطه. نشكروا اللاعبين اليوم فرحونا ان شاء الله وربي يحفظهم العقوبة افريقيا ان شاء الله، ان شاء الله نفرحوا كاع الشعب الجزائري. 1 2 3 viva l'Algérie. نشكر كاع اللاعبين، بدران يعطيك الصحة صاحبي، ابراهيم يعطيك الصحة، ربي لك في عمر الجزائر شدوا في عمرك. هاك واحدة تحيا فلسطين، الشهداء فلسطين، فلسطين الشهداء، فلسطين. يعطيهم الصحة l'équipe المحلي. كاس افريقيا ان شاء الله، كاس افريقيا ان شاء الله، وكاس العالم ان شاء الله، ورانا جايين ديما حاضرين. اليوم حنا جبناها كريتا الفريق الثاني، رانا فرحانين يا وندي يا وندي، رانا جايين شفتونا كحلوشه والبلوندا هذيك كاس العالم، رانا واجدين ما تخافوش. عندنا فريق كنا نحلموا دوكا ما كانش الحلم حقيقة. الوحش جاتهم coupe du monde، دوكا امل تاعنا coupe du monde نديوها كريتا، ما كان حتى واحد يربح.